ها هي ها. Bonsoir عليكم les filles. وين راكم الشيرات؟ طاطا كيكون خدامه يسقسوني يقولوا لي وين تا بوتيك ايه، وين تا؟ قلت لك ياك عندك. هاو ياك هاو شي يقولوا. Bonsoir عليكم شيرات، وين راكم؟ اللي توحشتوا بوتيك ايه وتوحشتوا جديد تاع بوتيك ايه. هانا جيناكم وما جيناش يدينا خاويين، arrivage جديد تاع مغرب، القفطان اللي يقول خوها. هذه غادي هذا الموديل، شوف لا غادي دير واحد. طلعوا لنا ال live وصاي الشيرات. اليوم كاين concours، الحاضر يعلم الغايب. لونسينا داو حنا الاخرين هذوك اللي درنا لهم concours. واه. لونسيناها وجاو داو. ورايا الشيرات اللي ربحوا وجاو للحانوت وما شاء الله وفرحوا وجاوهم شابين. وغاية من وهران. واه جاو غير منا. هذه غادي. هيا اليوم تاني كاين concours شيرات، هيا طلعوا. انا عندي. خلعتيني هذه. هيا حبك، روحي حشمي. ما لقيتي كاع تجبدي لي دروه. غادي خلي لك ثاني هذه. خلعتيهم منهم بعدين. واه. هيا الشيرات طلعوا. Virginia noir، vert، même ال rouge. شي قدمتي لها شويه؟ لا. لا. لا راهي عليا هي. لا، من الاولى تقول. ديري يزين. غادي bien. يا من غادي ندابزه معاه برا من تدخل ننساه ولا. هيا الشيرات طلعوا راكم عاجبيني. طلعوا شيرات. اليوم كاين concours، كاين جوج تاع les gagnantes، زوج تاع شيرات وزوج تاع les cadeaux. جلابه الشابه تاع الصيف. جلابه الشابه تاع الصيف وبدعيه ثاني غوب، هذيك une robe. هذيك غوب. انا كيما هكا نخرج بها. هذه خليها. بعد نوروها n'importe في الفوتوغرافيا. وين جا البوتيك دوك ترد عليك تاع ال réception. سلام. ربحوا زوج شيرات صايب صحتهم. واليوم تاني كاين concours شيرات تاني، الاعلان على الرابحه le prochain live ça y est، parce que كاين arrivage جديد تاني راه جاي. قفطان روعه، شكرا حبيبتي. Les prix كيما مداري. Les prix كيما مداري. اللي تعجبها اي حاجه دير capture ترسلهم في la page، غير نكملوا ال live يردوا عليكم ça y est. يا نبدو ال live تاعنا بسم الله. بدينا لكم بهذا القفطان ال vert، شوفوه تاع العريسات، chargé من كل، شوفوا chargé partout، جاي deux pièces، تجيب على la ceinture تاعه. تبغوا تاني ديروا la ceinture تاع الحديد ولا تاع الذهب. هذه هي شيرات. Voilà شوفوا الخدمه كيفاش، الخدمه كاع باليد. قفاطين تاع اليوم حاجه اللي مفروغ منها بلي كاع حرين وكاع à la main. شوفوا الخدمه البنات، perlage مخيط، هذا الطرز، التنبات ما شاء الله. ميرسي حبيباتي. لا كاين ديال موديلات واحد اخرين. كاين. Restez branchés، ما غاديش نقدموا لكم كلشي في ال live، من بعد غادي تلقوا des couleurs مصورين. شكون اللي ربحوا؟ هذا وين جيت صاي ربحوا تاع المره اللي فاتت، واليوم ثاني كان concours شيرات. Ça y est طلعوا لنا ال live، بارطاجيو باش نوريكم les cadeaux. ربحوا قبل العيد، وا 2 jours. عيدوا بها، عيدوا بها. هي علامه شفتوا. وفرحت انا من منا وجاوهم جاوهم نيشان. قولي. وعجبوهم فرحوا. فرحوا. هي بصحتهم، ربي يجازيك طابا. Voilà الشيره شوفونا طاطا، هذا القفطان فيه les couleurs؟ فيه les couleurs. شافيه. فيه شوفوا فيه الخدمه حتى في le dos واقيلا. لا غير ما فيهش فيه vert pistache هذاك اللي راه الفوقه. فيه الخدمه هاي انا. فيه bleu gauloise. وال bleu gauloise. فيه bleu gauloise وال vert pistache اللي فيه اللي راه الفوقه. Voilà. عمري يسلمك، شكرا، ميرسي بابا. اي شي طلعوا لنا ال live. Bon، les accessoires تاني disponibles، اي حاجة تشوفوها زيادة راها كاينه هنايا، même الحزازيم هذوك تاع التبريد كنا نورو لهم. شوفوا la pochette يعني دايرتها معاكم، شوفوا كي شابه. Voilà، شوفوا كي شابه البنات. هذه تاع الهند، هذه تاني à la main، كل شيء باليد. يا درا الشيرات شحال شابه. غير زوج. غير نورو لهم. باش يعرفوا، باش يدوا une idée. Voilà، شوفوا الشيرات. تجي معاها حزامه تاع حديد يجي. Justement راني باغي نوريكم الشيرات. ها هو هذا. Même حزامه راهي disponible. شفتوا كاين هكا نحلها وحلها. شوفوا. Même هكا تجي شابه. شوفوا هكا، c'est vrai، عندك الصح، تجي top. Ça y est، كاين تاني في الغوج، اللي زعما تبغي قفطان غوج كاين. واش شابه هذه؟ هذه c'est à moi. ما درناهاش في ال live. معليش، غير نورو لهم، بالك تجيبي لهم sur commande. هذه جبتها من عند هذه. بغيت نقولها لهم بلي تاع الهند. نقصي واد نقصي، لا بلا ما تنقصي، يدخل الكروشي عكسه، بلا ما تنقصي يدخل الكروشي. شوفوا هذه. ديري لنا مسابقة احسن تعليق. كاين المهم مسابقه. احسن تعليق. ان شاء الله اختي. دخلت عليك انا. ميرسي دعاء. لاطا تسمى ما نبيعوهاش في ال live هذه. لا لا لا، ديري جابر يا بينا. Ça y est، هي بصحتك طاطا. عندنا هذا ال style. دعاء دعاء، ميرسي. السلعة تتعلم والعدو يتألم. على بها اختي لي قلتي ديما ديروا لنا على احسن تعليق. هيا طلعوا الشيرات باش نوريكم les cadeaux تاع ال concours. Partagez maximum. نروحوا نلبسوا موديل اخر. Parce que الفيديو غادي يقعد. سلامة. تجارة مربوحه، شكرا. تجارة مربوحه. وين حالين؟ حالين في Saint-Hubert، à côté de la clinique ابن سينا، sinon direction تاع جيزي وتدخلوا معاها. الله يبارك، سلعتكم ما شاء الله. Passez passez، سلعه ذهب ماشي cassé. هذه تا معنا باينة تهضر، قلت لك على ما ديروش مسابقة على احسن تعليق، لي زعما يدير commentaire، احسن commentaire شباب. زيدوا ورونا قفاطين وهانا نورو اختي. وكاين زوج رابحات تاع خطا اللي فاتت. لا صح، خطا اللي فاتت lancيناها، ما درناش ال live، درت غير live خفيف وطلعته story، والحمد لله جاو داوهم وعيدوا بيهم وجاوهم sur mesure. مزية تاني من وهران ماشي hors ولايه، hors ولاية كانوا مساكين يغبنوا ولا في la livraison ما عيدوش. ها غاية لبسوهم في العيد الكبير. واه فاطين style soirée سيره كاين ها. وحده هذا قفطان. هذه مصوري، هذه une pièce كي خدمتها هذه الباطيه. بزاف شباب، surtout les couleurs. هذا قفطان خدمة الباطيه. هذه منصوريه. وا شباب. Sans جلطيطه هكذا. كلكم دايرين غير مساك. دعاء دعاء، شبعتكم قلوبه صفرين حمرين. انا كي نكون دايرة live، اي راني لابسه ال rose، يقعدوا يديروا لي ال rose ال rose ال rose. نكون لابسه bleu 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 bleu، كيما هكا راني موالفه معاهم. سلعه top ما شاء الله، ميرسي. فوتوغرافي تعرفي كي اللي بغى الحطه عندكم المحطه. يسلمك ليلي ليلي. ما خصكمش vendeuse؟ لا اختي، خصنا vendeuse، خصنا vendeuse. Pour une semaine. Une semaine، قلت لها une semaine ما غاديش تقدر تحضر العقد تاعي. ما طلعي تفرج بال live، عندك دوري. لا. مساء الخير، مساء النور ام رايان. كاين قفاطين في ال noir؟ واه. كاين كاع les couleurs. كاع les couleurs، كاع les modèles. عند طاطا بختة transparent تلقيه مشبك فيه. كل شيء. فيه من شيرات يا حبي. هذا بزاف classe. شو هذا تاع les femmes de classe. Oui. Style classe. شوف القايقة نوروهم les détails. les بعدين détails. شوفوا الشيرات. كاين مسابقه. هذا في علامة باليد. كل شيء à la main. قلت لهم في ال début تاع ال live باللي قاطن كاع هادو c'est des pièces uniques، premièrement، deuxièmement كاع à la main، حرين 100%. يا درا الشيرات، شوفوا la ceinture تاعه تاني جاي مبطن كاع، carrément مبطن، شوف. والكتان c'est en soie. واه ساتا يا درا الشيرات. جاي شباب. ومعمر بهاد الوريدات وهاد واو. كي pierre de culture. واو. لا، pierre de culture هذه. اه، la pierre de culture. واو. يا درا. جاي شابه. Pierre de بزاف. culture هذا. ديما classe. دعاء دعاء، ميرسي. كما قلت لكم، les pochettes، les accessoires، اي حاجة زيادة على القفطان وعلى اللبسه disponible في le magasin و disponible في كاع les couleurs وكاع les tailles وكاع كيما تبغوا. اي هاي شوفي باش تبان هاد la couleur شابه، le bleu avec le rose. Bleu جاية شابه. بزاف. عندكم robe de soirée classe تاع les dames؟ كاين. كاين غير هما. كاين غير هما. فيديو قارح نديرو واحد المجموعه. شيرات، راكم تشوفوا باللي هاد les fleurs de culture. Pierre de culture. Les pierres de culture راهم من الفوق حتى لتحت. وراهي راهم كاع. معمر بيهم. راهم chargés. الا ما كنت تشوفوا، voilà، شباب، الا ما راكمش تبان لكم غاية من بعد تشوفوا ال shooting photo. شي قدني نخير نيشان اختي، كاين plein plein choix. سلام اختي، سلام ام ايوب عبد الله. فيديو تاني كيما قبيله. صافي، تما هي تتفاهمها كاع حاجة اخرى، شتيها انت كي تهضري هاك وهي تهضر هاك، تي وين وهي وين. قولي لنا طاطا، est-ce que فيه les couleurs؟ لا. ولا هذه pièce unique؟ Top ما شاء الله، ميرسي حفيظه. Pièce unique. الله يبارك، تحفه، يبارك فيك. بالك فيكم اللي فيه بين غايه. وين المحل؟ محل في Saint-Hubert، à côté de la clinique ابن سينا، sinon طريق الترام، la direction تاع جيزي تدخلوا معاها. رانا دايرين فيديو. تجارة مربوحه ان شاء الله، ان شاء الله. ريان اللي belle ما شاء الله، la fille tout va bien، merci. لا، صاير عطيتها. يديروا. شتي هذا toujours عندك 1%. كانت رفدتها آية. Les filles، partage هاد الخطرة deux gagnantes، واحد الجلابة، واحد الجلابة تاعي. لا، ما درتهاش. ها نحكو، هي نحكو. انا حسيت قالت لي درتي، قلت لها لا، قالت لي على نحكو بعدا قال تهبل. الله يبارك، بارك فيك. Bon، هاد الفيديو غادي نديروه enregistré، على بالنا كاين اللي معاهم برا، كاين اللي بعد يردوه يشوفوا بعد. نحطوا لكم ثاني les photos تاع واحد les modèles ما لبستهمش في ال live، غادي تلبسهم في ال live، وكاين اللي غادي تلبسهم بصح les couleurs غادي نحطوهم في les photos. Le prix de quoi رايان؟ جلابه راه كاين اللي فيه جلابه، راه كاين des caftans simples، des caftans chargés، بدعيه، كلشي راه كاين. انا بغيت نوري لهم séparé. Même تحت نتاعها واش بال. شوفوا الشيرات. واه، هذه شواله. منصوريه. منصورية. شوفوا الشيرات، هذه تاني منصوريه، حاجة بزاف، حاجة جديده، حاجة هميه. Même la couleur هادي واقيلا. شيرات، هذه زعما غير la première pièce تاعها. تقدروا تلبسوها carrément وحدها مع la ceinture. واو. نوريهم la ceinture. شوفوا. شوفوا شوفوا عندكم une idée. Carton rouge. شوفوا la ceinture كيفاش تجي دايرة، تقدروا تلبسوها هكا وحده carrément، يجي شباب. تكون غير حاجة خفيفه. هذه هي. تعرفوا tissu كيش داير شيرات؟ Tissu حاجة vraiment magnifique، جاي بارد خفيف. خدمة في côté. Voilà، خدمة في côté. Voilà، شوفوا حتى لتحت. La deuxième شوفي كيفاش. Voilà، دروك صوريني هكا. Voilà، وشوفوا لنا deuxième pièce. شوفوا الشيرات، شوفوا كيفاش يجي داير. كاين مسابقة سميه. شاب. هذا الشيرات، شفتوا؟ شباب. بزاف. كاين، واه كاين ام امير، كاين مسابقه. Les prix، le prix تاعش روعه. ميرسي، راه يبان top. Merci دعاء دعاء. شي يبان هنايا الخدمة تاعها. انت غير من قدام. واش هما الهدايا تاع المسابقة اختي؟ دوك نوروكم، ما تقلقوش. جلابه وكاين une robe style français، robe sortie. شنو يقع؟ لا لا، تجي هكا. روعه ما شاء الله، ميرسي. Et voilà، شوفوا شيرات complet كيفاش يجي داير، vraiment حاجة magnifique. هذه تلبسيه وحدك، ما تلقيش، مستحيل تلقي وحده لا لابسه كيفك. يا درا. ديروا لنا زوج رابحات، وغادي نديرو deux، غادي نديرو deux gagnantes، رانا نديرو ب les deux. هذا بزاف، جبتي منا حبه. دخلوا deux pièces فيه. حبيبه، انت شابه، كل حاجة تجي عليك ما شاء الله. ميرسي حبيبتي. ال côté تاع منو مش كي جاي. Les commentaires. مخدوم كاع في الراس. شوفوا الخدمة تاعي. ورينا les robes s'il vous plaît. ما تقلقوش الشيرات، اليوم spécial تاع مغرب. تاع المغرب. اليوم spécial تاع القفاطن، parce que رانا moment تاع العرايس، العراس، تاع المهيبات، تاع السني. سني مش c'est le moment. شباب، الله يبارك يبارك فيك، يعطيكم الصحة. قالوا لي الصدق والمصداقية عندكم، الله يسلمك أم أمير. Le prix كيما مداري لي في capture privé عند بوتيك لبسي. نقد مكنوها كي ندير لك وها ماما وشري وما تندميش. الله يبارك، حكم هذه جات تبارك فيك. غدوة واش دايرة؟ اي حاجة ماكش معاها. Les robes de s'il vous plaît، حنبوك شحال ال caftan قارعي. اللي راه يتحوس على كاش حاجة دخلي في la page تلقي كلشي راه. كلشي راه، وكاين des pièces ما راناش حاطينهم. لا تصويره. عندنا واحد les des pièces هكا، des pièces uniques، ما نحطوهمش هادوك. حنبوك شحال caftan؟ كي داير caftan حفيظه؟ هذا top، merci. هذه تقشيطه. هذه تقشيطه. اه تقشيطه، ماشي مصوريه. هذه واه تقشيطه مصر. اه OK، بطاطا ما نعرفش. قلنا نعرف غير نلبس ونتصور، ندير les poses. وناكل. ديك. هذيك الاولى. Surtout من تجوعي. كي تجو كيما les bébés. طول les bébés، ما تعرفوا هذا هذاك اليوم. راسي ضرني. ما تكونسونطريش كاع من تجوع. انا cliente ancienne. بها دروك رحت سلعة. دوايه وشنت. هذه حفيظة قالت لك انا cliente ancienne عند سلعتكم، الله يبارك. وحده هذيك deux. Toujours حاضره معاكم بال partage ومسابقه ولا والله حيطلع. ايوا هذيك الغرفه. واه. إلا تموت، شوفي شوفي من شعر. ندير والله. دوكا نلبسو تاني موديل واحد اخر شيرات. وين راه؟ ايه قطفت لها. ايه هاد الصومه. الله يبارك يبارك فيك. يعني كي نسخف على الحاجة تاني كي والو بزوز. طبعا مازال ما تلبسيها لي هذه هذه مازال. يا عدياني كالمي فوطا طابا مطلعه ال niveau. بارطاجيت اختي مده المسابقة اليوم شواله الاربعاء الجاية ال live الجاي مع ال live الجاي. ما غاديش نطولوا، عندنا live واحد parce que اليوم درنا live غير تاع اليوم درنا live غير تاع قفطان. الخطرة الجاية تاع live تاع les robes du soir. Ça dépend. وا ça dépend. ياك لبست هذيك الخضرة في قلبي عجبتني. شابه والله لا شابه mais oui ما كنتي تحدي فيها عجبتني. فاطمة هم لقيتي كاع حنبوها دوك خصو بقى تتعقد تعقد ضروري غادي كاع الدنيا نزيد نسمع نتيا نسمع. ما ديريش ايموجي كبير اختي حتى اختي يطيح bon يطيح ال live. فاطمة نقولها لو بغيتي تعقديها هلا روحي عقدي الله يسهل. هاكي هذا اويو هاكي تي ديري شنو فاطمة سكتت سكت على ما الرضا راهي باينة. الهام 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 تعطينا الصح. الهام نهار يتجرجي فيه جيب حاجة زعما هكا تقول واه تجي حاجة شابه قولها الفاطمة ولا الزهراء. واه شيرات يا درا هادي يا درا هو ساسكت قليلا. ورونا les robes de soirée. غادي نديرو بصح ماشي بصح ماشي اليوم رانا دايرين يحيوي. شيرات شوفوا لنا خلوكم les robes de soirée. شوفوا لنا هاد القفطان كيش داير يا درا شيرات. Bon قفطان قطيفة الهوا c'est un classique يعني ما يديموديش. OK كون يقعد عندك منش عارفه 20 عام 30 عام يقعد هو la classe غير هي بزاف شباب. هذا شوفوا ال tissu تاعه vraiment حاجة qualité. Je sais pas est-ce que راهي تبان لكم هاد la جاي satiné يا درا شريت la couleur تاعها كيفاش جاية معاه bleu وهبو هذيك الجهة ما شاء الله. ميرسي ساي راني جاية حفيظة غادي مازال كاين خير ربي مازال كاين la suite. طاطا هذا ثاني pièce unique pièce unique كاين اي حبه المغرب رانا كاليتا دوك باش تدخلنا شباب يهبل بزاف. الاسواق قطيفة ماشي والتحتاني ثاني جاي cœur de soie brillant. واو brillant voilà. ياك المسابقة partage ماشي تنقيط. partage تنقيط. الله يبارك يبارك فيك. جي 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 سوينا جمعه ولا résultat تاع بياض غدوه واش يصير؟ انا غدوه معاك. قلت لها معاه ايه بير ايه غدوه طاطا شباب بزاف هذا. هادو كاع c'est des pièces شابين و uniques. هادو ما يلبسوش غير عرايس. لا invité تنقيط. انا راني شي واحد ولكن يعرضوني حاجة نلبسها خير من غاد نكري. نيشان كري راهي بزاف شتي. قولي لنا le prix. Le prix حفيظة ديري لنا capture ورسلي لنا. راكي تقول حاجة هي اللي قالت انا ancienne cliente. ورينا الهدايا توك في la fin تاع ال live نوريكم les cadeaux. جلابه تاع صيف وغوب. دوك نوروكم، ما تقلقوش، ماشي في la fin تاع ال live، غير ما تزحفوش، دوك نوروكم. شوفوا البنات تاني هاد ال pochette شحال شابه يا درا الشيره. شوفوا la brillance عندكم les pierres، تقول on dirait des vraies pierres. شوفوا la brillance. واو. شتي كي راهم يديروا عندكم، شوفوا يخموا عليكم، شوفوا حاجة qualité، دراهم ما يكذبوش. دايرين لكم même هذا réserve en cas où كاش pierre يعطوكم بعين واعرة هكا يطيروا لكم حبه، ها مال ال réserve كاع les couleurs. شفتوا؟ parce que هادو ما يطيروش، هادو يطيروا غير بالعين. هذا ما كان عين تاع العربي. شحال ال prix؟ ديروا لنا capture سوق حشيه ان شاء الله كاع نردوا عليكم. كملوا ال live وردوا عليكم كل يوم ترد. ها اليوم لا. ديروا غير حبه robe du soir نسقسوا عليها. فاطمة ورونا كادويات اختي حمبو، غادي نوروها ما تقلقيش ام امير، ما تقلقيش اختي، ها فيها كادويات. ها قارعي. قولي لنا prix تاع carton journaliste هبه، ديري لنا capture. شتي راهي لابسه شحال موديل، كي داير موديل حتى انا. الله يبارك. شحال هاد القفطان اللي كانت لابساته؟ ديروا capture، ديروا capture ورسلوا. ولا ما درتوش capture معليش، غادي ال live يقعد enregistré، غادي من بعد نديرو لكم shooting photo. واو. ونوروكم ثاني les couleurs. راني مقلقاها نشوفها connexion قريب تكمل، نبقى نشوف غير بعيني. لا ام امير صافي تشوفي ال cadeau عجبك تبارطاجي، ما عجبكش ما تبارطاجيش، ما نوروش، هي خليكم في ال suspense. ما عرفت انا تاني خدت يا درا شريت هذا القفطان. ايه ça y est les yeux verts caftan orange كانت لابساته دروك مع pochette تاع les pierres. ايه تاع قطيفة الهواء. والله نيت يا درا الشيرات. شوفوا مع doublure تاع هذا بخيس تاع في le dos تحت في les côtés. قالت لك oui نيشان، بس نقول لك تسمح فينا، قلت لك لازم انا خالو. انا ثاني حسيت حفيظة خت عبله. شكون حفيظة؟ قالت لك واه، قالت لك les yeux verts. توحشناك اختي، والله لا توحشتك. vrai ديك اليوم تاعي. oui حفيظة وين تاع بكري. واه سلمي يلا سلمي عليها، يسلمك يبلغ غير تسمح فيك. انا مسلمة عليك قلت لك حسن قلت لها تسمح فيك. واه زعما بالسلام، قولي يسلمك. يسلمك حفيظة، توحشتك روحي من جهتنا. ديري دوره قالت لك من جهتنا. ما شاء الله روعه. فيديو نوقف ولا براس كيما تبغي. هاي صحابي 1 2 3. شحال اختي؟ شريت هذا راه فيه les couleurs، شوف فيه طاطا كاع. déjà orange راه en face ليا. وانيشان ال rouge وال vert. وال vert وهذا الموف. نحطوهم هذا الموف. سلام ça va ça va الحمد لله ça va جيجي. سلعه ما شاء الله، انا غير عليها نشري. حفيظة مسكينه. لك سلعه ما شاء الله. انا نشري حفيظة ancienne cliente. طيب شوف كاش حاجة top. Merci يا les filles، ما تنسوش partage باش غدو تجيك طلقتي هضر قلت لك تيها قبيلة هي تجي على قلبها على ريسيق راهي لا تشري واحد اديداس تاعها غادي في الليل واه علاش كلشي دم. لا والله دوكا انا بروحي قلت لكم. سالي حياتك انت بدي روح معاها انا ما تزبطني انا ونخليك انت ما تزبطيني انا وتخلي فاطمة. قولها تديك وتجيبك خلي ربي. Top merci. Crédit كاين وين حالين في سانت هوبر جيت la clinique ابن سينا. Sinon رانا دايرين la vidéo غادي دايرين localisation exacte. سلام الله يعطيكم الصحة. ميرسي. مسابقة تاع التنقيط وشحال من فائز؟ Deux gagnantes. Couleur شابه هاد والله لا كاين la livraison 58 ولاية. شحال caftan bleu ديرونا صح شباب هاد la couleur. ديروا لنا capture كيما مداري شيرات مداري يتعاملوا معانا. لبستهم confortable. شوفي خدمتها منا مطلب تاعه. شوفوا هذا فيه les couleurs الشيرات OK، فيه ال vert، فيه زوج تاع ال vert، vert pistache. Voilà شوفوا الشيرات، شوفوا هذه خدمة كاع باليد bien sûr، تنبات كاع. شوفوا كاع التنبات باليد. Voilà و chaque caftan la ceinture assortie معاه les pierres assorties، زعما الا rouge les pierres rouges assorties OK. شوفوا من الداخل طبطان. Voilà فيه الخدمة même في les manches. شوفوا بالتنبات وبهاد العقيقات عقيدات. Voilà شوفوا الشيرات يا درا البنات. هذا قفطان وعليه الكلام quatre couleurs. من بعد تشوفوا les couleurs portées OK. Restez branchés في la page. اللي ماهيش دايرة abonner ديري abonner. واش من المسابقة؟ دوك نوريكم les cadeaux. لا قلت لي واش مسابقة تاع التنقيط و les commentaires. Orange caftan le prix. استنى من بعد اللي في المالكه شحال تعيشي اللي راهي هي ديري capture. هذه بالك انت ديروها ديري capture بالعوبيه. تجيبي chargeur. كاين في الفريكو شتي وانا مين جيت يا تغاشت. وانا مين جيت شتي جيت رحت نشري انا والهام، نسيت بلي ما كاش عرفت الهام رحت شريت. عيط الفاطمة ما تعرف. صاي عرفتي؟ تصوري عطش انت ما كاين تصوري لي والو. قلت لها ايه والله جيتها على قلبها. ورينا الاعلان، مازال اعلان prochain live. الاعلان صاير ربحوا قبل العيد ولبسوهم وطاشوهم بالجافي. بالك راهي على caftan لي فوقاني هاد le vert pistache تاع mannequin sais pas تعاود ترسل لنا. مانيش لا واقيلا على la robe parce que لو كان le caftan تقولنا la robe هادي بروحها جديدة مازال ما هاك على la robe مازال ما عاودت رد. ما باينة قلت لك في ال mannequin jaune صاي الشيرات. هذا فيه شحال من couleur غير restez branchés في la page. شوفوا les couleurs تاعها couleur شابه على اختها. اي قطاي جاية ترقب. مرحبا مرحبا والله لا جاية ترقب. هاي وين؟ كحلوش انا بالعين عليها. وا فاطمة، فاطمة اللي شامتها اليوم هما لا غادي ولا تجي تديك للدار. انا ما تسليليش message، غادي نبلوكيك دروك في الواتساب. لا ال moustache تاعك parce que كم عرفوا ما غادي نروح. نيشات على تضحك. وين جاي المحل من فضلك؟ سلام حبيبه. جاي سما سوما، جاي Saint-Hubert à côté la direction تاع جيزي. انا هو يتبع على حسابك. Bon. ما قالت لها واه هاي تصبر. Oui. شحال la taille الكبيرة تاع la robe ال orange؟ La robe la taille راني intéressée على la robe soirée. توك غادي في التالية غادي نديرو موديل. فاطمة هادي شحال ال grande taille تاعها؟ 40 44. فيها 1 و 2. ايك صافي 4 شحال X 2 XL. واه. هنا جاي الاستيك صافي تلبس. راني intéressée على les robes، بصح ما غاديش نجمو نبينو كاع les robes du soir اختي. انا غادي نديرو غير شحال يعجبني هذا Classe. ديري شوفي الباب عمري. La robe. الا كيخليو الباب محلول شباب بزاف classe خطير. جاي style في هذا القفطان. لا لا تعطيها والو. هو حاجة في السابع. جاي شباب مروعة. شحال prix تاع هذاك الكافتون اللي كانت لابساته؟ ديري لنا غير capture ورسليها لنا كيما مداري هكا اللي مداري نتعاملوا معاهم. عندكم les robes midi كبار؟ عندنا les robes midi تاع الدار كاينه خير الله. شرات يا هاد القفطان Noir magnifique تلبس 50 واه taille quatre. هذا القفطان عنده هيبة. شتيها تحسب Classe. ماني تبغي حاجة غير في اللي تبغي تكون اللي تبغي la classe et la simplicité en même temps. هذا قفطان يعني وحاجه اللي تعجبك تلبسي وحدك. Surtout كاين شيرات اللي ما يبغوش يكونوا في بلاصة يلقوا لابسين كيفهم. لا هذا pièce unique لازم روحها حبه. La couture la manche bouffante. واه la manche bouffante. في اليدين في اليد تاعك. وين المحل؟ شوفوا بال واه فيها السنسلة. كاع ما يغبنش. شوفوا محل Saint-Hubert la هذا Standard الرباطي هذا هو Standard. شوفوا جاي وافي وانتم تحكموا به ب la ceinture، c'est pas un problème. C'est même اللي جيها شوية كبير تقد تريقله ماشي problème. ولا ceinture ماشي كاع problème، هو كاع noir ديري n'importe quel. شوفوا هلا هذه تاعه تاع cordon noir. Cordon noir هذه تاعه زعما تجي معاه argent تجي معاه doré كيما تبغي. القفطان اسود prix تعيشي. ديري capture ورسيهم في la page نكملوا ال live ويردوا عليكم كاع. OK. روعه ما شاء الله. ميرسي. رد روعه ما شاء الله. ميرسي هبل. شفتو كي شباب الشيرات اللي عندك ماشي بان منكم ماشي كيما العين المجردة ماشي بان كيما هكا. ايه زوين في الفيديو يبان très bien. فاطمة روحي الله يهديك. كاميزة هنا ماشي درتيها؟ كيفاش درت؟ لا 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 تبعت أما على بالي. فهمتني. ما شاء الله ميرسي. شو قالت لي؟ Taille standard. الحزامات تنباع وحدها، كاين les modèles واحد اخرين تاع les ceintures كاين ينباعوا وحدهم. صح هو déjà عنده تاعه وتاعه شوفوا on dirait من لا مانيش حازمة ما تبانش كاع. شو كيش داير هذا القفطان vraiment la classe. حطينا les robes de soirée. كاينين في la page راهم مصورين بزاف les robes de soirée. حاطين في la page. غادي نحاول نوريكم هكا vite fait. لا هادو خاطي صح. هادو مين جاهم اللي داو منهم قال لك ما تحطوش منهم. شوف حريقة شادنا. صح ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك يبارك فيك. واه واه نيشان. هي ايات صحيح، ايه اللي خلاكم بس. والله انا عيانه، je suis vraiment fatiguée. كون ماني مدبره على الحشايه، ماني مجمعة دروك هنا نشيخ. الله يبارك، قفطان روعه، يبارك فيك فلوغيش. صار اما الله يبصايغي هي فاطمة، روحي الله يهديك. واه روحي فاطمة، روحي فاطمة باتي ها بالنية، ها مرحبا بك. باش غدوه ما تروحيش تحضري العقد. فاطمة هي شباب، واه شباب بزاف هذا. السلام عليكم، جبتو بيجامات pantacourt؟ oui كاين. ما تقولوا لا les prix، نقولوا سيهام mais في ال privé رانا موالفين les prix capture، des fois يرسلوا لنا في la page في الفايبر. قولي لها les prix كيبقاو في ال live، ال live يولي كيما مدي جديدة. نيشان والله لا يولي ما هكا، يوليش classe. واه ولا يعني احتراما les autres واه collègues. واه كاين اللي يقول لك طيحت علينا الاخر، كاين اللي donc نيشان de préférence واحد يقول وبالك انت تنقص لك، بالك انت ما غاديش تحسبها لك كيما في ال live. نيشان غير نيتكم شيرات. لا وكي كاع ما يجيش في اذا تقدري بعتي لي في ال privé فيديو خفيف على les robes de soirée تعيشي اختي. ما كاش مشكل مدام ميزو، غير فكرينا وصاي هذا ما كان. OK سهام، OK حبيبه مرحبا بك. ديروا livraison في وهران؟ وين ديروا؟ ديروا كاع la livraison وهران. cute جاك شباب، واه ال rouge ال rouge كيبوز. يا شيرات عطونا رايكم في هذا القفطان. يلا شوفوا معمر carrément بهاد هذيك خدمة كاع باليد شيرات، تنبت بالحر هذا كاع باليد. يلا même les manches هذاك ال sac شافيه. شفطرتي يا حاجة شوف راكي ريجيم؟ لا non ديري ريجيم من عندهم وين تزيد. مين سمعت الروز وكل شيء. قلت لها فيه اللومجه او الريحة مع الماكلة المغرف. انا ما كنتش خاله المغرف. خلي خذ لي هذيك. يا درش عمري هذا فيه les couleurs. ما على باليش فيه les لا لا c'est des pièces. خاصك تلبسي وحدك. كيبغي هذا هاي نقول هنا وصاي شيرات نقول لكم شاهي تقول. هيا هاي خفيف. واه noir. باينة يا يا بنيتي كلشي شباب ما شاء الله. شوي ما غصبت فاطمة يجيو يخطبوها باش ندير كنابوت كيما انا درتك مع بدرة حاجة بدرة. واش بدرة كتعيط للتليفون هذيك قولي والله كي مخطوبة فاطمة؟ لا مخطوبة وين كيليو؟ وين كيليو؟ فاطمة مخطوبة بعد الشفاية. فاطمة قالت لك مخطوبة كيما اليوم، نقول بعد الشفاية نحكي l'histoire هنا نزيد ندير كشفك. دادك وين تلصقي فيه دراعة تقول كشفتني. انتي بنتي خلي ال live la page واه نخلوه نديرو enregistrer ونخلوه bien sûr. وكاين اللي مازال، كاين اللي راهم برا، كاين اللي راهم يوجدوا في الحشا، كاين c'est normal. قولي لي شحال شا هو شحال هذا le caftan ولا شاه؟ شباب j'ai cute. خليني نسمع فيك. كملي كملي عمري، كملي كملي. ام بناتي قر عيني، مشي ربحت معنا خطره. ايه شيرات، كاينه وحده ملاحظة نقولها لكم خواتاتي اللي تربحوا بصحتكم وان شاء الله تلبسوا بالصحه، بصح زعما غير ديروا واه voilà commentaire ولا رسلوا ولا غير باش يكون كاين preuve، فهمتوا؟ parce que ولاو يقولوا لنا باللي ما مشي بصح ما درتوش ما ربحوش، صاي فهمتوا؟ donc اللي تربح بصحتها خلي un message في la page معانا، خلي message ولا commentaire وزعما تقول باللي voilà. يحبس ال live دوك يكملوا يحبس. وقتاش يحبس ال live؟ وين les sandales اللي عندك اختي؟ هكا عبر المحل. عبر المحل. ما غير غدوه فاطمه، ماما بدات تقول غير صبحي بقى اليوم. هذه غادي تولي في كيف حافظه. السينيالا. لا لا، صافي راهم يعيطوا ها. اي فاطمه، رانا غدوه غدوه غدوه، رانا 4 غدوه على وحده، ها حشمي. خلي تليفونك. اصلا تليفونك ما تحققش. ايش فيا؟ خلي نوادرك باش تقولي تفتفي. غالم خلاها. هذا باين ستوب بيبي. الله يبارك ما شاء الله، والقالب غالب. يا عمري. شروط المسابقة تنبعيط. لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام اختي. كيش بيه هذا؟ حبيت بزاف. كي راكم شيرات؟ صاك هات فركتك اليوم. مسكينة صرت صدمت في الغير. لا كلشي. هاكي عمري. cliente صوالح تفركتهم. شيرات، هذا ثاني pièce unique، هذا الغوجة هذا ثاني غير وحدة حبة. وا pièce unique ما كاين هاتي تجي. كيفاش تنقيط؟ هي ال partage طاقو هادو كاع من بعد السلام يتلموا، لاباس الحمد لله. طاقو ولا تنقيط. شكرا جزيلا، بارك الله فيكم. عن الام اي وصلاتك اميره العرب. اي هادي la gagnante، pourtant la gagnante تاع رمضان وما قعدناش تاع la fin semaine تاع رمضان، بعثتها لها حتى هاد الخطرة زعما كاع هكا حسنت العون، راهي الحمد لله وصلتها. كاين شو قال كلام زين، الله يبارك، كل شي يجي عليها. بارك فيك اختي. ورينا les sandales اللي عندكم. لا ما كاش les sandales normalement، غير les sabots راهم كاينين. les robes لي كنوري لك les robes midi شراهم ردي علي. شوف غير نكملوا ال live نردوا عليكم كاع في ال privé. يشبه شحال راهي دير مهتمة وبحتيني، ما كاش مشكل، الدنيا احلام. بينا نكملوا ال live اختي بحتينا نردوا على اختي. ولا carré ولا carré عندنا هنا. وحبيبتي والله هديه ما شاء الله. اي الحمد لله، هذاك كنا دايرين غير deux gagnantes، هي زدناها normalement la troisième، هايا عطيناها un parfum تاع اميره العرب original. هنا في ال live ولا وين التنقيط؟ واه في ال live. journaliste ديروا لها الاسئلة بزاف. متابعه جديده، مرحبا بك اختي، مرحبا بك، كاش كاع مشكل. ربي يبارك فيكم وفي طاطا بختي يسلمك. ورينا les sabots. دوك من نكملوا ال live نديروا لكم une tournée خفيفه. كيما تبغي. هاد اللي شاملنا. هاكي كاع purple، تليفون انت كاع تبغي purple؟ لا شو تبغي؟ pink؟ وش راكي؟ لاباس الحمد لله، املي بالله. سلعتكم top، الله يبارك، يبارك فيك. لا لا، حسيت تعطيني في راسك. هادو carré، هادو طوال، هادو carré. هيا جيب على الاتجاه. صورينا. les robes de soirée زين. هادو صوالحك unique، merci. Top ما شاء الله، merci Fleur Fleur، très chic، merci Fleur. Et voilà les filles، شوفوا اللي تبغي حاجة un peu simple. Donc شوفوا لنا هذا القفطان فيه الخدمة غير في الصدر. Voilà ثاني مبطن. عندكم les mules et ورينا s'il vous plaît. هكا. السلام عليكم، وراكم جاي؟ طاطا هذا فيه les couleurs ولا une؟ فيه quatre couleurs، بعد تلقاوهم في la page. Voilà اللي تبغي تدي معاه ثاني هذا le tour de cou ثاني راه disponible في كاع les couleurs. Voilà انا ما بغيتش نديره. شباب ديري. صورنا. السلام، وراكم جايين؟ الحطه والقيمة يهبلوا، ميرسي. كي شفت قفاطينكم صاي باغي نبدل تاعي، باغية ندخل الجديد. مرحبا بك اختي، وراه عندك راه كاين plein modèles. صافي رانا غير نديرو sélectionner quelques modèles. يا تحفة الله يبارك ما شاء الله. هذا فيه quatre couleurs. S'il vous plaît ورينا les mules. OK في la fin تاع ال live ندير لكم une petite tournée. Tournée خفيفة. وهذا top، هذا عندك فيه quatre couleurs، les quatre couleurs. شريت عليكم tissu كي داير. خفيف. طاطا. D'accord, merci, merci beaucoup ma belle. Je vous en prie حبيبه. قولي لها تعاود تلبس ال orange، ما غاديش نجم تعاود تلبسه، بصح غادي من بعد نحطوه في la page، غادي نحطو les photos، غادي نحطو les couleurs تاوعه. روب كاين جديدة عندي، عرس كاين، هادو كاع جدد ما شاء الله. Très très fort. شيرات العرايسات اللي يبغوا ال blanc. هم يبغوا الكليبون، يبغوا. ورينا قفاطين في الازرق. بصح نجمي تكاسي parce que كاين les couleurs لي في هيدي. يجي هذاك ال blanc هذيك تما في الاخر يبان. Ma chérie وريلي ال rose s'il vous plaît. وين راه ال rose؟ الا راكي على لي لبستهم هذوك غادي من بعد نطلعوا تصاويرهم وتشوفيهم. شحال السعر؟ السعر كيما نداري في ال privé. ديري capture على le modèle و ردوا عليكم، سواء في الماسنجر، سواء في الفايبر، سواء في الواتساب. المحل في سانت هوبر à côté de la clinique ابن سينا، sinon طريق الطرام مع الدورة تاع la direction تاع جيزي en face hôtel رودينا. ورانا دايرين فيديو خفيف. La livraison كاين، oui la livraison 58 ولاية. ردي عليه في الماسنجر، عليا في ما كاينش مشكل، نكملوا غير live ونردوا. املي بالله. ورينا les robes la robe ال orange. ها la robe ال orange ما كانش زعما. سمحوا لي خلطت درت اغضباني. معليش اختي تسرع صافي كتصرا. لك من تيك توك. شي pochette ها راهي بيضاء اهي تحت، راه شوفي بيضاء. ها راهي تحت بيضاء تجيها شابه. هذا خلص. Voilà, 18, 22, 18. Les filles ما تنسوش ال partage. الاخرى تاني تجي ايا، الاخرى تاني تجي بصح. الملايات عندكم، عندنا كل شيء، ملايات، قفاطين، بدعيات تاع خفاف تاع دار، بدعيات قيمه، بيجاما. لاحظتي لي ماما قالت لي طوال شعرك. واو. والله صح شوية. مرة ولا كانت جبده. ايوا دروك زعما دروك كانت الزبدة كاع. ها ورينا la robe اللي في المالكه، تكون نجيب لكم حبه معلقه. طاطا هذا بزاف شباب. شباب واه بزاف. Classe. بزاف. نجم قفطان نخلصه على زوج خطرات. واه les clientes قالت لك les clientes تاعي bien sûr، ما كاع ما تكونش cliente جديدة مرحبا بك. كاين ملايات simples، كاين ملايات simples. اللي يبغوا حاجة simple و classe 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 pièce unique تلبسي وحدك، المحطة باينه. شوفوا les accessoires تاني. اي قلت لك ما disponibles بلا ما تقعدوا تحوسوا شي يجي معاه وشي منا. Voilà. Couleur ما فيهاش، ما فيهاش. قال vert. فيها ال vert foncé. فيها ال vert، فيها ال orange. ديك بدعي هاد la robe orange ماهيش معلقه في وريتيهم le cadeau تاع باطا؟ لا مازال حبه. هذا بقات حبه. شكون قال لك؟ الله يبارك ما شاء الله. متابعه من برج بوعريريج، مرحبا بك يا بنيتي. شنقول لك الله يكمل لك ما راكي متمنيه والله يبارك في رزقك. امين يا ربي امين. سامة سومه ما شاء الله ميرسي. كي غاية هكا les clientes هكا والله يقول لك دعوات شابين. حسبي عطيتي هكا. متتبعة من ولاية ميلا، مرحبا بناس ميلا. دارين بعتو الميلا يهبل. ميرسي املي بالله. هذا كيف داير؟ grave بزاف. ميرسي. حلويات ام عصام ووليد بالخير. السلام عليكم. كم ثمن القفطان؟ قفطان الهمه ولا classe عند طاطايا بختها هذه تعرفيها. ربي يبارك لك في رزقك. امين محمد ريتاج. امين حبيبه امين. صاي وصلتي بعدا وراكي تكومونتي فيسبوك؟ لا بصح les deux، بصح live beaucoup plus في البوتيك. ايه ان شاء الله. ميرسي. وال blanc نشعل الضوء. بسلامه مرحبا بك بصحتك. ما رديتيش في privé نكمل، ما رديتيش عليا. نكملوا ال live ونردوا عليك اختي، نكملوا ال live ونردوا كاع عليكم. يا بصح اقسم بالله. والله جيك جيك جيني ايه صاجتي دابا. قبيلة كنت. عاود تصبحوا وليت نص طريق، رحت كاع عاود وليت ها. واه même انتي عمري قلبي، الهضرة على فمها تشبه لامها. يعطيك الصحه، يسلمك كنزو. هذه cliente عندك باينة بختة، بيخليك حبيبه، نطول فيها عمرك يا ربي. هذا هذا. خصك فنجان قهوة قاطعه مع الحرق باش والله لاني نحسانه واه تاع مع العرق نيشان. شربتها خطره بس جاتني قاطعه قديت الهش يا ماما. راني نحسانه توك نطلع عندي الحشا صاي، ندخلو كوزينه نولو نتفورميو نولو en forme. ورينا la robe لي في الماركة هاد حمدك. شوفي لك صعيب عليها. عجانه. جديدة كاع ما درناهاش. ما راكمش حاطينها جديده. جيبي جيبي حبه نوروها لهم تشوفوها رفروفي. على بالنا باش توروها، باش نوريها لهم هكا. ايه نجيبها لك. انا بغيتها. غصت واش راني غصت. هي les filles، ما تنسوش ال partage، ما تنسوش les deux gagnantes اللي غادي يدو وحده تدي جلابه خفيفة و la deuxième تدي une robe sortir، la robe اللي لابستها الشيره bleu ولي رازا رازا اللي راهي لابستها الشيره ال bleu. هذه Hermès هي اللي رانا دايرين كيفها في الكادر. وها وريها لهم، واه وريها لهم. ولا مسخلوهم في انا الدار. نغطي لك وجهك ولا تحشمي ولا شنو؟ على ما توري غير ظهرك. واه. هاي دير هاك ايوا. صح لزي شوية. تشيلي فيها ياه. ها روحي روحي، هذا رانا نلعبو هنا ولا وعلي ما تشوفها. ورينا الهدية، هديه كيما هاد la robe، ما تروحيش حتى تورينا les robes ميدي. ما نروحش انا، ما عندي، راني رايحة غير هنا ونطلع الشيرات. la robe اللي لابستها الشيره ال bleu ايا كيفها رانا دايرين la gagnante. هادي شابه portée جاية رفروفي. شنو نوري لكم؟ ها هي، ها هي la robe، ها هي الشيرات. non دي حط راكم تشوفوا. ايوا voilà، الله يحفظك صحيتي. جاك simple وجاك انا يقول لك طاطا انا y a pas mieux que موت عليك. simplicité. شوف مانيش كاع شايفاتها هاك والله. شوفوا الشيرات يا درا، الشيرات كيف بيع. لا هذا كيريكو style français. لا كاين bleu ثاني، هذيك كنت دايرتها الاولى. ال bleu في الشي bleu مثلا ال bleu تنباع. ولا كاع بلا والو ولا فيها les tailles 52، فيها 1 و 2 و 3 و 4. انا غادي ندي 1 و 2 و 3 و 4. بصح كي شباب غير simple و هذا الموديل. جا غاية. هذا شباب. درتي سنسلتك. parce que دايرة. ليس واو ما شاء الله. انا عجبني بوالو. سهام. بلا والو. لماني بلا والو جا شباب غير ما تفكرت سنسلتك. تقدر ديرها معاها. طاطا هذا روعه بزاف. واه شباب. indémodable. واه شباب بزاف. و style français. les bros. حاجة في هذا y a pas mieux que la simplicité ولا. Un bleu nuit بال rouge. عطيني نسمع في هذا البيكيني يعجبني. شكون؟ واحد. تعرفي ملي قلتي لي شعرك طوال حسيته طويل. سيشي. أو سيشي. سما شي ولا طاغه؟ ها كراكو فيه les tailles، واه فيه les tailles. فيه les tailles. حبيت لازم ندير لهم موسيقى. حبيت purple ما كي دايرة. كراكو واه فيه les tailles. شو ديما فوق واجي شكون اي فيديو. لا عاودي طالوغ بني بصح supprimer الاخر باش ما تغلطيش. واه فاطو كي تبغي ديري البرنوس style تاعها parce que شوفي ال gris. هذا الشيرات. شوفي الموضوع تاعها كي جاي. شوفوا الشيرات حاجة vraiment. شوفي دخلي يدك هكا. يا هذا الشيرات يا هذا. شوفي قفلي لي باش ندير بها الحركات الاكروباتيه. tissu كي داير. عجبتك الريحة؟ انت يا كبير تختاري فيه. غطي الراس غطي. ديري الشاشيه. لا لا يا اختي انت كي دايرت لك مثل الفراشة. باش تبان le dos تاعك. هذا طاطا تاع من هذيك سلطانه هويام كي تجي رايحة للقصر تاع خديجة حماتها ديري هاك. مش الشيرات. طلعي هذه باش يبان le. شوفي le dos كي جاي. فيديو فوتو روعه. اليوم ما نرقدش. روحي اختي la boutique ايه. فيديو ولا هي فيديو ralenti؟ مرحبا بك. تبغي قاعد ندير واحد normal واحد ralenti. Ralenti. هاي شوف. وريني. والله لا راني نتفرج عليك. ها ها قلت لك والله لا نتفرج عليك. ها ها هي. شوفي نديرو تصويره غير مرة. اي وري لها وري لها. تحسبي فيلم publicité تاع بارفان تاع العود. شيرات عندكم هذا الفيديو كي جا شباب. يا درا نديرو غير تصويره مرة واحدة parce que مبقاش واحد. اي التليفون كليتيه اقسم بالله. تصاوي. انا ايه تبغي ال ralenti وتبغي يقين نور، سلام اختي، كي راكي؟ ça va؟ يقين نور. صاي شديتك راهي تعيط. متتابعة. ميمه، انت تقولي ميمه. مامي. مامي. جاتك روعة، الله يبارك عليك، يبارك فيك. واش راكي اختي؟ الحمد لله حبيبة، ومنتيا لاباس؟ يا ربي ويا. وما تخيلتش. شو على خير ان شاء الله. واش راكي؟ الحمد لله، الله يبارك، يبارك فيك اختي. كم السعر؟ ديروا لنا capture وبعثوا لنا. شو باقي؟ التصويره هذه الشابات. كنت بارطاجيت لكم بالفيس زوج دعاء بلوكاوني، جيت ما بارطاجيت نبارطاجي انا صامته لسه ما تعطى. كاش مشكل اختي؟ دائما الحطه والمحطه تما ال partage. خاصني caftan blanc كريتا، كاين des caftans blancs، سلعه top في القمه. ميرسي اليقين نور. لا صحيح. لا لا لا. تجارتكم مربوحة إن شاء الله، إن شاء الله نسمة العرض. voilà شي شوفونا تاني حاجة هذا كيسموه هاني شديته منو شديته بقلبي تعبان. فاطمة اللي تزير وتحزن ما كاش. لا غير قلت له ايه صح عليكم ويعطي. اي روحي روحي بنتي خفي. كاين مسابقات اليقين نور، كاين اختي، كاين. bon شيرات هذا فيه les couleurs شابين، فيه الميكا، فيه ال bleu، فيه ال noir، ال vert. شكون نحطوهم كاع؟ شكون نحطوهم؟ خلوهم اليوم غاية يشوفوا ال live، ومن الغدوه نبداو نحطوا les couleurs différentes. هي كاع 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 هي كاع في la pièce كاع بختها حشان. جوزيل جوزيل مشى ربحت معنا خطر كلشي حفلة في خامي تبعت الضحك سلطة الله في خامي يطلع الماء تما يكونوا مقيلين. لا هي لا كامي كلشي فيك كاع وجهها بكري كامي. معليش خلي الغلطة تحصل فيا. شحال السعر؟ السعر ديروا لنا capture les filles كيما نداري comme d'habitude. غادي نديرو لهم changement de style. وا غادي نديرو لكم دروك نخدمو به و le prochain live راه عندنا les robes du soir وعندنا les caftans، غادي الوقت ضيق و ما نجموش نبينو كلشي في. صار. شجع في راسي عاودو. تشجع في راسك. بارطاجو بزاف علينا. شو كره. الله يهديك صباح جميلة، الله يهديك اختي. ايوا في ديك الصباط noir شباب. هذاك لا لا. بارطاجو ال live. شاكي بغيت نقولها شاكي لابسه les filles، ما تنسوش ال partage. بعد وريهم هاك. ما تنسوش les filles le partage. هاد الخطرة عندنا deux gagnants. بغينا نختمو لكم بحاجة différente، changement de style. غير هكا شباب لا تاعه. شوفوا الشيرات voilà وال ما تبغي تقيسها لك من الفوق وعلى بالي بصح والله لا غير هكا زعما غير باش يعرفوا. تا جاي هما même هاد la robe تنجم تلبسها مع اي مناسبة. واو اي tenue واحدة اخرى هكا. شوفي كيفاش شباب، شوفي la chemise كي تبان كيفاش بو classe. Disponible les tailles taille لا هي كملت. هذا روعه. هذه تطلعها تبان la chemise. شوفي كيفاش هاك. هذا ندير انا ب collant tricot. لا وليك هذه chemise sport تنجم تلبسها مع يا الشيرات. وال sac تاني disponible مع la chaussure تاعه. يا الشيرات Vraie classe. La prochaine live ان شاء الله les filles. محلول sur وا محلول باش يبان السروال، باش يبان البونطالون جاي شباب. وكيما هاد les modèles عندنا بزاف les ما نجموش غادي نحطو كلشي. صاي دروك نصور، غادي نصور la tenue ونوريكم الهدية tout de suite غير باش تعرفوا باللي شا عندنا. زعما عندنا civilisé، عندنا كلشي un peu de tout. Vous avez un bon goût. Vous avez un bon goût. Merci. شباب وحدو simple، وحده يتلبس هاك يتلبس هاك trop classe. Même الفوقاني تاعه تلبسو هكا مع قش واحد اخر زعما يتبيتيليزا. بصحتكم يسلمك كلشي جاك شباب. الله يبارك عليك يبارك فيك. شكرا حبيبتي. هيا دروك نوروكم ال cadeau. مسابقة دروك les filles. والله كلشي عندكم شباب. شيرات شوفوا هاد الجلابه تاع الصيف، هادو اللي راهم التواله تاع راهم tendance اللي فيهم l'empreinte تاع le tigre ب les couleurs. مامون راكم عارفين بلي راهم tendance هذا الصيف يجوا بساته. هادي la première gagnante، la première gagnante، هادي la première gagnante. وهادي شوفوا كي شابه اللي راهي لابستها ايه ايوش. شوفوا هادو بوختي يبانو شيرات. واه كيما live زوج Prochain live كي تلقوا live عرفوا باللي اعلان صحيح. خصني ملايه هميه، راه كاين ملايه هميه. تبغي نوريها لكم بوختي، نوريها لكم قبل ما نروح. ها كي تبغي غادي نلبس خليها في قلبي. روعه ولا في الاحلام. وين تا الاعلان؟ اعلان une semaine. واه une semaine 10 jours تال 10 jours maximum maximum. ورونا. les robes de soirée قبل ما تروحي. يا والله ما قدونا دروك الوقت. اختي كي راكم ديروا من حد لحد هكا تفاعلوا وتبدلوا نقاط ويبلوكونا. Ah bon؟ لا اختي، حنا ما كانش les toujours زعما les gagnantes toujours يدوا les cadeaux تاعهم، زعما ما عندنا حتى problème. وين بالضبط المحل؟ واه جاتك. يا شيرات، هي باش تعرفوا بلي بوختي يعني على بالي شنو نهضر، parce que علاه راني لابسه déjà. اختي تقديم. يا الشيرات، شابه بزاف شابه. شابه. ها هي الجلابات على هذه هي ال cadeau تاع la première gagnante. première gagnante. شوفي شابه يا درا. شابه جات. بزاف، قلت لك على بالي شنو نقول لك. الى من غادي نمسح فيهم. يديرهم دابا في ça y est، ولا la deuxième راهي باينه. ça y est، la deuxième ورينيها. واختي بصح تنقاط ما يتبدلش من الحد لحد. لا ما يتبدلش. على الحد اليوم شوال، اليوم الحد. اليوم ماشي الحد. اليوم الاربعاء. هايا لا ماشي الحد. شو يحبس وكي نديرو ال live قولي باش نكونوا نيشان. اليوم ال mercredi. ايه اليوم mercredi. mercredi. واه. jeudi عندكم، اليوم عندكم jeudi، عندكم vendredi، samedi و dimanche، 5 ايام. علاه 5 ايام؟ لا يتبدل التنقيط باش ما يروحش التعب تاعهم على باطل. ça y est، 5 jours. تنقيط يقعد 5 jours ماشي une semaine. يقعد une semaine، بصح اليوم ماشي الحد، اليوم يا ربعه. هاهي صافي الاربعه صافي. وين قلتي الحد نزيد اثنين ثلاثه، une semaine يجي نيشان لا؟ واه لا. بثلاثه. هما يزيدوا يبارطاجوا، هما يزيدوا لكم les points غايه. واه. بصح نتوما نهار الحد. الحد ولا ثلاثه، une semaine. نتوما بصح نتوما une semaine باش عاد كيتبدلوا التنقيط. هاهي. هاي نتوما شوفوا. وا bien sûr. لا باش تاعهم على باطل. ما يروحش على باطل. ديروا capture en cas où. كاميلا راهي فهمتني، وهذوك نفهمهم عمري، parce que شغل كل حد يتبدل. قادر خدمتهم هذه اللي خدموها 5 ايام قاعد تروح، باش ما يروحش تعبهم على باطل. صاي فهمتي؟ بالتوفيق. ليكي. تما هما يرو يرو ندير لك. بس حتى ما تحبسوش. واه التفاعل. ال partage والتفاعل، parce que كل ما يزيدوا les points كل ما واه. اي هذه هي الشيرات، وصلنا la fin تاع ال live تاعنا. j'espère يكون عجبكم ال shooting وعجبكم. انا صرات لي هكا، شتي ديري capture، خاطر جاي ديري capture OK، باش ما يروحش تعبك على باطل. donc لحقنا la fin تاع le live تاعنا. j'espère تكون عجبتكم السلعه و je suis sûre بلي عجبتكم. بقى عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم وحظ موفق لكم البنات. بغينا نقول لكم اللي يربحوا هنايا في وهران مرحبا بكم. و même hors ولاية نبعث الامانة تاعك حتى لعندك. ايا تهلاو البنات، ال partage، التفاعل، les commentaires شابين. طاقو. les robes midi، كاين les robes midi. كاين. لا هو راهم بزاف. وروا لها حبه غير هكا échantillon. راهم بزاف. اي هكا حبه شابين. سلام، c'est dommage، y a beaucoup de vues. شوفي فوختي تهبل، انا نقول لك كيما قلت لكم على الجلابه. Des lives sur TikTok. هادي هادي، شوفوا هادي. الهدايا راهي لابستها كامل. هذه. ها هي la première gagnante جلابه و la deuxième gagnante robe sortir. ديري هكا ça y est. ما كاينش تباني. ها هي la robe، لا ماشي هادي زعما كيفها. ها ها. شوالا la couleur différente، هذا ما حاجة غير شابه كي لبسناها حنا ونديروها هذه. يفتح عليك، امين حبيبه، يفتح علينا وعلى كاع الجميع. اي شيرات، حظ موفق، ليلة سعيده، سلامه روحي. امين سما. Vous avez des tenues magnifiques, merci. شندي؟ Ça y est, c'est mieux pour vous TikTok. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله les filles. Alors ليلة سعيدة les filles. هيا. هيا بسلامة.